السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتنا الدائم من أي بوان جي. دونك في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشوفوا البارتي 6 من الكور ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال، ونشوفوا التيب رقم 5 كنظن رقم 5 اللي هما لي زيكواسيون ديفيرونسيال دو ريكاتي. كتذكير في الفيديو السابق درنا لي زيكواسيون ديفيرونسيال دو بيرنويي واللي غادي نحتاجوهم إن شاء الله في هذا الفيديو. لذلك اللي بغى يشوفهم عليه الا يدخل القناه وغادي يجبر ان شاء الله لي زيكواسيون دو بيرنوي. اذا قبل ما نبداو ان شاء الله هذا الفيديو نحاولوا نوصلوا هذا الفيديو ان شاء الله اكثر 100 لايك باش ان شاء الله كلشي يستافد. كل ما كديروا لي لايك بزاف كل ما الفيديو كيطلع الدراري كبر، وهذا الشيء اللي بغينا حنايا. مزيان، دونك غادي نتعرفوا على هاد لي زيكواسيون دو ريكاتي كي دايرين وغادي نشوفوا الميثود ديال ريزوليسيون ديالهم كيفاش غادي نتعاملوا معها. دونك ديفينيسيون دونك لي زيكواسيون ديفيرونسيال دو ريكاتي سو سون لي زيكواسيون ديفيرونسيال دو تيب اللي كيتكتبوا على الشكل هذا: y بريم كتساوي ax y او كاري بلس bx y بلس cx. دونك كتقول لي المهم هذه صعيب باش تعقل عليها، ولكن ان شاء الله مع التمارين اللي غادي نخدموهم ان شاء الله في القناه غادي تقدر تفرق بين لي زيكواسيون ديفيرونسيال لينيير ودو ريكاتي وبيرنوي بسهوله. دونك نرجعوا للكور ديالنا. دونك ax و bx و cx ce sont des fonctions données ou bien sûr qui sont continues. alors donc c'est ça. هذا هو الفورم جينيرال ديال لي زيكواسيون دي ريكاتي. دابا نشوفوا ان شاء الله ندوزو الميثود دو ريزوليسيون. دونك الميثود دو ريزوليسيون دونك علاش وجدت الكور باش ان شاء الله غير باش ما يجيش طويل، لان الا بقيت كنكتب غادي يجي طويل وغادي يكون ممل هكا احسن. دونك الميثود دو ريزوليسيون دونك سوا y une solution particulière de étoile. دونك هذه هي étoile. دونك il faut le remarquer. دونك مي غادي يعطيك واحد ليكواسيون ديفيرونسيال دو ريكاتي خصك تشوف نتايا واحد سوليسيون بارتيكولير، مهم شي حاجه كتحقق داك المعادله اللي سهله ما كتكونش صعيبه، يعني سهله. ابري مي كنجبروا هاد سوليسيون بارتيكولير كنديروا شونجمون دو فاريابل. اون في لو شونجمون دو فاريابل سويفون y اللي هي y1 اللي جبرناها بلس زد هو نوفيل فاريابل اللي غادي نخدموا به في بيرنوي. ابري مي كنديروها شونجمون دو فاريابل كنطيحوا في ايكواسيون ديفيرونسيال دو بيرنوي. دونك كنطيحوا في ايكواسيون دو بيرنوي، وبيرنوي راه عارفين كيفاش كنحلوها، وغادي ان شاء الله نعاودو كيفاش كنديرو نحلو بيرنوي. درناه في الفيديو السابق وان شاء الله غادي نعاودوه. دونك باش تفهموا مزيان هو الاكزيرسيس ولا اكزامبل اكزيرسيس جو بونس وصلنا لاكزامبل 5. قال لك ريزودر ليكواسيون ديفيرونسيال سور ار ما عدا ناقص واحد وواحد. حنا غنشوفوا علاش هذا ناقص واحد وواحد اللي هما لي غاسين ديال هاد اكس او كاري موان زان. غادي نشوفهم علاش. دونك هذه هي ليكواسيون ديفيرونسيال ديالنا اللي هي اكس او كاري موان زان y بريم ايتيكال y او كاري موان زان، سماوها ولا نسميوها هنايا او 5. الوغ قلنا اول حاجه خصنا نغوماركيو داك السوليسيون بارتيكولير. دونك الا شفتوا هنايا اغلبيه غنمشيو نحلو هاد المعادله هادي غنجبروا بلي ان y1 est une solution particulière de O5. علاش؟ لان الا عوضنا هنا 1 درنا الشيخ ديال 1 هذه كلها غتمشي زيرو. الا عوضنا هنا 1 موان 1 ايكال 0. ابري كنديرو شونجمون دو فاريابل اللي درناه اللي قلناه هو y زد زائد y1. اذا y كتساوي زد زائد y1 سيتادير y ايكال زد بلس y1 اللي هي 1. دونك y ايكال زد بلس 1. دونك ابري كنحاولوا نحولوا هاد ليكواسيون ديفيرونسيال بدلاله زد باش نلقاو ايكواسيون دو بيرنوي. دونك غنديروا الاشتقاق ديال y بريم، ها هي y بريم ايكال 1 بريم اللي هي 0 زائد زد بريم هي زد بريم. on remplace dans l'équation E3 كنغومبلاسيو E5 باردون E5 كنغومبلاسيو y بريم ايكال زد بريم هنايا. دونك كنلقاو شنو كنلقاو x au carré moins 1 y بريم هي زد بريم بلس 1 بلس est égal
y au carré. شنو هي y au carré؟ y هي 1 plus z و au carré هي 1 plus z au carré. moins 1 اللي هنايا عاوتاني moins 1 ها هي moins 1. ابخي كنخليو هذه بوحدها وهذه واحد متطابقه هامه يعني كنشروها. دونك تجينا هي z au carré plus 2z plus 1 وهاد بلس 1 مع هاد موان كتمشي. عاوتاني x au carré moins 1 z prime est égal à z au carré plus 2z ها هي. دونك اون فوا ملي كتكون عندك ريكاتي راه غادي طيح في بيرنوي. دونك غادي نبسطوها باش تفهموها بلي انها بيرنوي. غنخليو غير زيد بريم دائما نخليو غير الفاريابل غير الشق الاول في على اليسار ودي كلشي على اليمين. دونك هنا تجينا هي هنايا غادي سبقت بهذه هي 2 sur x au carré moins 1 z زائد 1 sur x au carré moins 1 z à la puissance carré ديال ها. علاش قالوا لنا résoudre sur r moins 1 r مع د ناقص واحد وواحد لان هادو الى هادي باش تكون محققه خص تكون ديفيرون دو زيرو وهادي ديفيرون دو زيرو هي دي x ديفيرون دو 1 و x ديفيرون دو 1 دو moins 1. دونك هادي سيت اون ايكواسيون دو برنويي كتكتب على شكل z بريم ax z زائد bx z à la puissance alpha alpha est égal à 2. دونك هادي نسميوها 2 مثلا 2 est une équation différentielle de Bernoulli avec bien sûr هذه هي ax هذه هي ax وهذه هي b de x. donc 2 est une équation différentielle de Bernoulli avec alpha اللي هي هذه اللي كتكون z à la puissance avec alpha est égal à 2. وقلنا Bernoulli شنو كنديرو changement de variable. دونك هذه هي ليكواسيون ديالنا سميناها 2 زد بريم كتساوي 2 على x au carré moins 1 z plus 1 على x au carré moins 1 z à la puissance 2. دونك هنايا شنو هنا z 1 est égal à 0 est une solution singulière parce que الى عوضنا هنايا غادي نجبرو كتحقق المعادله. و دونك هنا z différent de 0 pour z différent de 0 كنبوزيو واحد فاريابل مثلا t ولا u اللي حاجه تبوزي ما بغيتو t تساوي z à la puissance 1 moins alpha. alpha هي 2 هذه هي هادو هذه ديال هذه دونك هي 1 sur z. alors z دونك عندنا t est égal à 1 sur z c'est-à-dire z est égal à 1 sur t وكنحاولوا نديريفيو z avec t بدلاله x. دونك هي t au carré هي moins t sur t au carré و z au carré هي 1 sur t au carré و z est égal à 1 sur t. après ملي كنديروا هذا الشيء هذا on remplace z prime هنا on remplace z prime هنا z au carré هنا z هنايا. دونك هادشي اللي درنا هنايا. donc on remplace dans 2 on trouve moins t sur t au carré qui est égal à 2 على x au carré moins 1 sur t زائد 1 x au carré moins 1 على 1 sur t au carré et bien sûr هنا غادي نضربو في t au carré باش يبان لنا هادشي هذا t au carré نضربو في t au carré مثلا هنايا نضربو في t au carré تجينا هي t هنا t au carré t au carré هي واحد هي هادي. هاد الموان هادي غنضربو هنا غنضربو هنا تجينا موان و ولا دخلنا الموان هنا غادي تقلب لنا هادي تولي لنا هي 1 moins x au carré 1 moins x au carré. دونك هادي حنا طحنا دابا فاش طحنا في une équation différentielle linéaire du premier ordre. دونك كما كتشوفوا طحنا في هاد ليكواسيون هادي هي هادي تي هادي 2 على 1 موان اكس او كاري تي زائد 1 بلس 1 على 1 موان اكس او كاري سميناها 3 مثلا. دونك 3 est une équation différentielle linéaire du premier ordre. دونك حنا عارفين كيف فيها 2 étapes فيها résolution de l'équation sans second membre وفيها bien sûr deuxième étape اللي هي solution particulière par la méthode de la variation de la constante. donc résolution de l'équation sans second membre de 3 كنحيدو هذه اللي كتبقى لنا غير t prime est égal هنا 2 sur 1 moins x au carré t هنا pour t différent de 0 وفي الاخير غادي نديرو t est égal à 0 ونجمعوا بيناتهم. دونك هنايا t prime est égal à 2 عامل لي 1 moins x au carré t كنحاولوا يعني نبسطوا هذه t prime هي d 2 t sur
sur دي x. دونك دي لو تي سور نجيبوها حتى لهنا نجيبو هادي لهنا ندخلو هنا التكامل دي تي. هادي سيت اون فراكسيون راسيونيل دونك غتحاولوا ديكومبوزيوها غتجيكم هي 1 عامل لي 1 موان x بلس 1 بلس x. دونك ندخلو هنا التكامل تجينا هي الالين فالور ابسولي دو تي. هنا عندنا الا درتو الشقاق الفوق ديال هادي غتجيك هي موان زان حنا عندنا غير 1 دونك نضربو في واحد موان الالين فالور ابسولي ديال 1 موان x بلس الالين ديال 1 بلس x بلس واحد الكونستون. بيان سور هنا دائما تي ديفيرون دو زيرو. غنحاولوا دابا هادي نديرو القضيه ديال الين دو ا موان الين دو بي هي الين دو على الين دو بي بلس واحد الكونستون و تي ديفيرون دو زيرو. ندخلو الاكسبونونسيال تجينا الفالور ابسولي دو تي تيكال 1 بلس بيان سور x عامل 1 موان x فاش في واحد اكسبونونسيال ديال اكسبونونسيال سي 1. اكسبونونسيال سي 1 هي لاندا صافي. ولوندا بيان سور كنتمي ل ار ايطوال بلس لانها اكسبونونسيال ديال سي 1. اكسبونونسيال دائما كنتمي ل ار ايطوال بلس. دونك هنايا الا بغينا حنا تي غنديرو الفالور ابسولي بلس موان ك عامل لي 1 بلس x 1 موان x افيك تي بيان سور ديفيرون دو زيرو ديفيرون دو زيرو. و لاندا كنتمي ل ار ايطوال ار ايطوال. دونك حيدنا البلس دابا. هنايا غادي نشوفو السوليسيون singulière. Donc هنا pour t différent de 0 دابا كنمشيو نشوفو g de t égale à 0 c'est-à-dire t est égal à 0. donc t est égal à 0 c'est une solution singulière de 3 وبالتالي الا درنا المجموع ديالهم راه درنا في الفيديو السابق كيفاش كنديرو المجموع ديالهم. donc la solution générale de l'équation sans second membre اللي هي sans second membre هذه هي t est égal k عامل لي 1 plus x 1 moins x avec k bien sûr كنتمي r. مس دابا حنا درنا ريزوليسيون ديال l'équation sans second membre. دابا بقالنا كيفاش نبحثوا على داك solution particulière ديال 3 صافي. لان 3 c'est une équation différentielle linéaire de premier ordre كنبحثوا عليها par la méthode de la variation de la constante. De la variation de la constante. donc l'équation ديالنا هي هذه هي 3. donc الا درتو دونك غادي ديروا تي يعني واحد سوليسيون بارتيكولير على هذا الشكل هذا وبان ك يعني كنتمي يعني بدلاله اكس ديروا الاشتقاق تعوضوا كما درنا في بيرنويي. ولكن يعني الا غوماركيتو هنا تي بريم يعني الا درتو الاشتقاق يعني الا خدات تي واحد الكونستانت درتو الاشتقاق تاك زيرو. لذلك يكفي نديرو المقام ايتيغال زيرو. الا درت المقام ايتيغال زيرو 2 تي بلس 1 ايتيغال زيرو سيتادير تي ايتيغال موان 1 سور 2 و موان 1 سور 2 سي اون سوليسيون بارتيكولير ويمكن لكم تاكدوا منها. هاد الفارياسيون دو لا كونستانت والفارياسيون دو لا كونستانت فيها الوقت بزاف. دونك تي particulier est égal à moins 1 est une solution particulière de 3. Donc la solution générale de 3 ديال هذه هي la somme هي t est égal à k عامل لي 1 plus x sur 1 moins x. هذه solution sans second membre هي هذه plus moins 1 demi avec k appartenant à R. Ça fait après كنبداو نطلعوا دابا غادي نطلعوا الفاريابل z من بعد نطلعوا الفاريابل y. الوغ من بعد ما لقينا t اللي هي كتكتب على هذا الشكل هذه لقيناها دونك نحاولوا نوحدوا المقامات. انا ما وحدتش المقامات هنايا باش ما نضيعش الوقت. دونك دابا عاوتاني كنرجعوا لياش لزد لان التي عندها علاقه مع زد عاوتاني زد عندها علاقه مع y وحنا بغينا y. دونك تي تيكال 1 sur z c'est-à-dire z تيكال 1 sur t. وما تنساوش بلي z تيكال 1 c'est une solution singulière ديال داك z. كاينه هنايا دونك هنا تكون هنا ها هي. دونك z 1 est égal à 0 est une solution singulière ديال 2 و bien sûr
bien sûr غادي نديرو pour z différent de 0 z est égal à 1 sur t و 1 sur t ها هي دونك لا سوليسيون جينيرال دو 2 اللي هي هذه ديال بيرنويي عاد كنطلعوا الريكاتي دونك لا سوليسيون جينيرال دو 2 اي z est égal à 1 هي هذه قلنا كنديرو لونسومبل و z est égal à 1 sur t اللي هي هذه غادي تكونوا ديجا وحدتوا المقامات هي 1 sur t اللي هي 1 على هاد t هي هذه ها هي هكا عامل لي 1 بلس x 1 موان x موان 1 دومي دونك هذه الا توحدتوا المقامات تجيكم شي حاجه في المقام دونك دونك كاد كنتمي ل هنا المقام ماشي البسط المقام خصو يكون ديفيرون دو 0 صافي من بعد حنا دابا لقينا زد ايتيكال 1 sur t دونك هذا حنا ما عندناش الغرض به عندنا الغرض ب y دونك y دونك هنا شنو عندنا بلي ان دونك لا سوليسيون جينيرال دو E5 اللي هي كنقلبوا عليها هي هذه سيتادير هي هذه هي y1 اللي درناها في الاول ها هي remarque y1 est égal à une solution particulière de E5 ها هي و y est égal à 1 sur z و 1 sur z غتعوضوها بهاد القيمه هذه زد هي تكون هي هذه مع نفس القيم مع كنتمي ل r والمقام ديفيرون دو 0 دونك هادشي دونك هذه هي دونك افيك زد بيان سير هي 1 sur t اللي هي القيمه ديالها هي هذيك دونك هادشي اللي كان في هذا الفيديو هذا دونك نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا اللي كان على لي زيكواسيون ديفيرونسييل دو ريكاتي دونك شفنا كيفاش نحلوهم دونك شنو دونك ريزومي ملي كيكون عندك ريكاتي دونك ريكاتي ملي كتكون عندك واحد ايكواسيون ديفيرونسييل دو ريكاتي كتمشي لبيرنويي دونك هاد الخطوط مزيانه بيرنويي ابري كتمشي ايكواسيون ديفيرونسييل لينيير من بعد كتشوف السوليسيون ديالها كتبقى طالعه عاوتاني لهنا كتشوف السوليسيون ديال بيرنويي من بعد كتستنتج سوليسيون ديال ريكاتي دونك نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا حاولوا تبارطاجوا هذا الفيديو هذا وديروا لي لايك نوصلوا ان شاء الله الفيديو اكثر من 100 لايك باش كلشي يستافد ونتلاقاو في اخر فقره ان شاء الله من هذا الدرس هذه هي لي زيكواسيون ديفيرونسييل كي كونسيرن لي زيكواسيون ديفيرونسييل دو سكوند اوردر ان شاء الله غادي يكون هو اخر فقره وان شاء الله غنديروا دي زيكزارسيس دو الديبي ديال هذا الكور هذا ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.